more videos, please like and subscribe our YouTube channel, Gulshan Academy. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سرمدي أزلي أبدي دهري ديمومي لا أول له ولا آخر له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيبنا وغوثنا ومغيثنا وقرة عيوننا وراحة صدورنا در الله المكنون سر الله المخزون مطلعا على الغيوب عالم ما كان وما يكون سيدنا الشاهد والمشهود الحاضر والموجود في كل مكان وحين المنزه عن أدناس البشرية والماء والطين سيدنا ومولانا وملجانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وحبيبه ومحبوبه ومطلوبه ومظهره الأطم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.